بثوث التيك توك هي أرقى المجالات اللي ممكن يشتغل بيها الشخص، أو نقدر نقول أظهر المجالات للناس المثقف واللي يدعون إنه الأرض مسطحة، وشغلاتها سهلة جدا. بس تفتح الكاميرا وتذل نفسك قدامها على مود الواد من يدزولك أسد، بس هذا الأسد مو أي أسد عادي، وإنما يساوي تقريبا $100. البثوث اللي بالتيك توك لها جانب سلبي وجانب سلبي، أما الجانب الإيجابي اللي بيها تحصل فلوس منها، بس بالأول لازم تذل نفسك مثل هذولا. ملاحظة، ما جاي نستهدف أي شخص، وإنما نستهدف تفكيرهم الهمجي واللي راح ياخذ الكلام على نفسه فأتمنى يتقبله. روز روز روز. بالبداية من تشوفهم تقول اوي فدوى عمري، بس بالحقيقة هم ناس جهلاء بمعنى الكلمة. تخيل فاليوم أنا يفتح بث وأموي على مود الفلوس، ومن أنسأل من ربي عن مصدر الفلوس أقول له والله عشان تفتح بثوث وأسوي نفسي بزونة. استغفر الله، طبعا أكيد استغفر الله، استغفر ربك لك. Thank you. Dish. Thank you. يا أخي صار عندي سهال من قد ما شفتهم يتحركون، بس مع الأسف اكتشفت الحياة ما تاكل خبز بسهولة، أو نقدر نقول طلعت قاسية، ولازم الواحد يتعب على نفسه ويجتهد بعمله مثلهم. Thank you ستيفن. قلبي ومفتاحه، افتح يا سمسم. Thank you ستيفن. We love you. والمشكلة اسم الحساب صانعة البهجة. تخيل افرح على مود اشوف هالسوالف، يا اخي من خرب هيج دوبامين. المقطع سويته حتى واعي الناس من هاي الافعال، كذب على مود المشاهدات. هذا ما عليكم بيه، ما اعرفه، بس اللي شفناها بهالمقطع شي بسيط من اعماق التيك توك اللي حتى بالدارك ويب ما راح تلقاه. ومع الاسف الواحد يقدر يشتغل بالنصب وغسيل الاموال عن طريق التيك توك، ويقدر عن طريق المستخدم يستغل بعض الناس اللي عندهم النية يساعدون الناس المحتاجة عن طريق دزون الهدايا من التطبيق او العملات الافتراضية. بس اللي عندهم النية من صدق المساعدة فانصحهم يتركون هالمجال. وحاب اسأل السؤال، هو انت عقلك بين ولا شنو؟ لان الفلوس اللي ممكن تقدمها للشخص راح يستلم 0.0 سنت، و70% من الارباح راح تروح من الهدايا للتيك توك. فحاب اقول لك من طز بعقلك. لا اخوان، احنا قناتنا قناة عائلية ثقافية ما تدعم هاي الافكار السلبية والكلمات السوقية، بس من صدق طيز بعقلك.